الحق الشخصي هو رابطة اقتضاء تنشأ بين شخصين، تعطي الشخص الأول ويسمى الدائن سلطة على شخص آخر ويسمى المدين. يعني الدائن هو بيكون له سلطة على الشخص الثاني اللي هو المدين. طب المدين هو المدين اللي هو بدين، الدائن هو اللي بدين. المهم سلطة على شخص آخر يسمى المدين، والقيام بعمل أو الامتناع عن عمل أو إعطاء شيء أو أي حق مالي آخر. يعني الدائن هو يلي بتدين والمدين هو يلي بدين، ولا لا بالعكس؟ بعد نص ساعة متواصلة من الدراسة قررت ارتاح، وبعد تفكير وين ممكن ارتاح تذكرت انه بالشام بتكون كتير مزينة بأيام الأعياد هي، فانطلقت لألبس. طلعت بالميكرو ومثل العادة قعدت جنب الشباك مشان اتشبك. لو باقي علي بلاش تبعد ولا تنساني. المهم شفت العجقة على الباص وكانت صدمة كتير كبيرة. عم كذب، الموضوع كتير عادي يكون في هيك عجقة، والحمد لله لحسن حظي لقيت زاوية كتير عظيمة لوقف فيها، وجبت الشي الوحيد اللي راح يخليني انسى صعوبة المشوار على الواقف. طبعا عم بحكي عن الجوفر. المهم الحمد لله وصلت بأقل الخسائر، وهيك كانت الأجواء بالشام. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، صوت ولادة ثياب جداد وبكرة الحب جديد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، صوت ولاد ثياب جداد وبكرة الحب جديد. عم يتلاقوا الأصحاب لهدية خلف الباب، في شجرة بالدار ويدوروا نادي صغار، والشجرة صارت عيد والعيد سوارة بإيد، والإيد تعلق عالشجرة غنية وعلى إيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، صوت ولاد ثياب جداد وبكرة الحب جديد. يا مغارة كلها بيوت تلمع مثل الياقوت، كيف جبتي عالدار تلج شرايط وقمار، ومين اللي جاي بعيد وعم بيرش مواعيد، يدق بواب الناس ويمشي والخير علينا يزيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد، صوت ولاد ثياب جداد وبكرة الحب جديد. طبعا ما في أحلى من التمشاي بشوارع الشام القديمة. الله يطعم كل مغترب ويطعمنا نغترب بداله. يلا. كمية الناس يلي كانت موجودة أبدا مو طبيعية، وكان المشوار والمكان مليء بالمحبة والتسامح والبخل، البخل الشديد الشديد، لأنه كنا بالشام طبعا. عم امزح والله. المهم هلا خلينا نكفي تمشاية بلا كتر حكي. كنا نزين شجرة صغيرة ونعلق فيها جراس، عليها نجوم بيلمع
لونها بيلمع مثل الألماس، ملياني تلج وملياني ملبس أبيض بكياس. يا جراس وعي الناس للقداس، يا جراس يا جراس الليلة عيد وعي الناس. كان عليها مسابح زرقا وشمع صغير ولمبات، حمرا وصفرا تضوي وتطفي بتشبه ضوء الطرقات، بين غصون شرايط فضة ورفة نور وبالونات. يا جراس وعي الناس للقداس، يا جراس يا جراس الليلة عيد وعي الناس. نلاقي في عليها قلوب 100 طابة حمرا، نفزع انه توقع وتدوب، فوقها كرت صغير ملون وبقلبه في مكتوب كل عيد انتو بخير انتو بخير انتو بخير، كل عيد وبلدي بخير بلدي بخير. وهي السوق الحميدية الساعة 11 بالليل، ما فيه حدا فاتح إلا بقداش. بقداش الغني عن التعريف طبعا. وهاد برج إيفل تبع سوريا، فندق الفور سيزن بالليل، مين بالشام ما بيعرفه. من الأشياء الغريبة يلي صارت إنه كان في واحد عم يغني بالشارع وصوته كتير حلو، تسمعوا. علي شوي. وبعد ما عجبني صوته كتير طلبت منه يغني لآدم، لأنه حسب خبرتي بالأصوات صوته كتير بيلبق الأغاني آدم. فشوفوا النتيجة. والمهم الحمد لله لقيت باص للرجعة بكل سهولة وبساطة، وما أكلت غير كفين. وطبعا ما بننسى التسالي على الطريق. وهذا كان يومي، وشكرا كتير لمتابعتكم.